السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يلا نعمل كيكة البنجر مع بعض أو كيكة الشمندر زي ما بيتقال في بعض الدول العربية وفي بعض الأماكن في مصر بيعرفوه باسم الشمندر. البنجر اللي هو يا جماعة اللي احنا بنعمل بيه السلطة وبنعمل بيه المخللات بتاعتنا، ده مفيد قوي قوي ومغذي ومعالج للأنيميا للأطفال وللكبار. أنا سلقت واحدة بنجر وخدت منها كام شريحة بس، لأنه هو لو ضربت كتير هيتقل معاك ويبقى تخين، مش هياخد كمية الدقيق معاك مظبوطة. فأنا حطيت كوباية لبن وضربت عليها شريحتين بنجر، وحطيت عليها ايه شوية لون طعام طبيعي، ما هو مش مضر يعني. حطيت كوبايتين سكر وواحدة زيت وكوباية اللبن اللي عليها العصير. ماشي الكلام. وهنضرب كل المكونات دي مع 2 بيض زي ما انتوا شايفين اهوت، معلقة خل كبيرة، وكيسين فانيليا. كل المكونات ديت اللي هي السائل دي كلها نحطها في الخلاط، وهنضربها في الخلاط مع بعضها. احنا طبعا ضربنا البنجر في الخلاط مع كوباية اللبن، ماشي. وفضيت عليه بقية المكونات التانية. معانا المواد الجافة ايه بقى؟ بيكنج باودر وثلاث كوبايات دقيق. هنفضي المكونات الجافة على بعضها بنقلبها. 3 كوبايات دقيق، ممكن يقبل منك شوية تاني او لا على حسب نوع الدقيق. ساعات فيه دقيق بيشرب سوائل وفيه دقيق ما بيشربش السوائل كتير. قلبنا البيكنج باودر او كيك شيف اي حاجه من المواد الرافعه عندك، وبنفضي الخليط. شوفوا شكله موف جميل ازاي. حلو الكيكه الموف دي جميله قوي ومفيده ومغذيه للاولاد. بصوا احنا طبعا ندهنا الصينيه زيت ودقيق ومنفضاها كويس. معانا شرايح البنجر كده. قلبنا المكون الاول الدقيق مع بقيه الخليط. بصوا اداني لون جميل ازاي، بينك كده حلو ولا فوشيا مش عارفين اهو، المهم لونه جميل وخلاص. لون حلو وجميل قوي هيعجب اطفالنا، بيحبوا الحاجات الالوانات الجميله دي. وعلى فكره لون الطعام ده مش مضر، حلو قوي وحاجات غذائيه طبيعيه. عشان بس لون البنجر هيفتح اما نحطه في الفرن. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده بصوا هنفضي الخليط في الصينيه كده. ويا ريت سمك الصينيه بيبقى قد ايه، قد عقلة الصوبع واحدة. ده مقياس العجينة في الصينية. عشان ايه عايزاها اعلى بقى انت هتغيب معاك شوية في الفرن مش مشكلة. احنا حاطين ايه على حطينا شوية سكر على شرايح البنجر اللي فاضلة، وهنحط شوية لون صغيرين علشان اللون بتاع البنجر ما يفتحش معانا في الفرن ويبقى شكله مصفر كده. بصوا شوية لون بسيطة قوي قوي قوي. يعني لابسة القلافز ليه او الجوانتي عشان بس ما ايديه ما تنعص الوان زي ما انتوا شايفين. لكن احنا بنعمل كده خلي البساط احمدي كده زي حالتنا ببساطة كده. وصينية بسيطة قوي يا بنات، بتاعت الألمونيا بتاعتنا، لا هنقول بايركس ولا الصواني ديت، لا حاجات بسيطة في البيت. احنا مش مكلفين نفسنا. هنرص بقى شرايح البنجر بالطريقة اللي انت عاوزاها، بأي طريقة انت حباها. وعلى فكرة الحاجات ديت انت يا ست البيت اللي بتخترع كل ده، وحاجات من تفكيرك انت بتيجي جميلة ازاي ومفيدة ومغذية لولادنا. انا ولادي عايزة ادوهم سلطة بنجر ومش راضيين، لا ده انا هعمل لهم بها كيكة وهيبقى شكلها تحفة. وطعمها بصراحة طلع خرافة. كل اللي أكل منها بألف هنا وشفا. شكر فيها جدا، قال جميلة أوي أوي يعني، ومغذية في نفس الوقت. قبل ما تبقى جميلة كشكل، مغذية ومفيدة لولادنا. يلا احنا مولعين الفرن درجة حرارة عالية لمدة ربع ساعة أو 10 دقايق. وبنحطها في الرف الأوسط لمدة ربع ساعة برضو في الفرن. ما نفتحش عليها قبل كده عشان لو دخلها هوا مش هتقب معانا ومش هترتفع الارتفاع المظبوط. هحطها في الفرن على الشبكة في الرف الأوسط. بس الفرن يكون سخن تمام الأول، لازم أن يسخن الفرن. متحطيش الحاجة والفرن بارد. عفوا. هتاخد ربع ساعة ما نفتحش عليها. ولما نطلعها مش نشوف نختبرها بسكينة، لا، بخلة السنان أو بالشيش، عصاية الشيش طاووق. عشان لو انت حطيتي فيها السكينة هتعملي فتحة كبيرة، هتهويها تطلع منك الهواء اللي دخل جواها. بصوا زي ما انتوا شايفين، بسم الله ما شاء الله. ممكن تاخد معاك ربع ساعة تلت ساعة لنص ساعة في الفرن على حسب درجة حرارة فرنك. زي ما انتوا شايفين طلعت بسم الله ما شاء الله تبارك الله. جربي كيكة البنجر او كيكة الشمندر هتعجب ولادك، ومغذية ومفيدة بطريقة ام عبد المصرية، هتعجبك جدا ان شاء الله.
ما تقولوش بقى بتخترع حاجات، والله طعمها طالع تحفة يا بنات. دي لولادي ولأحفادي ولحبايبي بصراحة، لو جربتيها هتفضلي تعمليها لأولادك على طول إن شاء الله. عملنا قبل كده بالبلح، وعملنا بالستفندي، وعملنا بالبرتقال، وعملنا بالموز. ده كل بص، هي لسه سخنة بقى طالعة من النار كده، بسم الله ما شاء الله، واسفنجية كده، هشة وحلوة قوي قوي. شايفين الجمال؟ مش عارفة